Salam alaikum. Expression écrite sur le coronavirus, demandée par un élève du collège. مهم أنا غنحاول نصاوبها ليه صاوبتها simplement على حساب le niveau ديالو parce qu'il faut pas utiliser un français très poussé. شكرا. السلام عليكم. هذه expression écrite ديال واحد الوليد إن شاء الله طلبوا منهم يديروا expression écrite sur le coronavirus. حنا كنا كنعرفوا لو كورونا الله ينجينا وينجيكم منه، ولكن هما لا ميتريس طلبت منهم expression écrite sur le coronavirus. دونك كتعرفوا وليداتنا شي كيبغي يخدم وشي ما كيبغيش، وانا مادام قلت غادي نعاونهم انا كنعاونهم. Alors, définissons cette maladie qui a envahi le monde entier. C'est une maladie infectieuse très grave. On l'appelle aussi Covid-19. Certaines personnes touchées par cette maladie, certaines personnes touchées par cette maladie présentent Alors, certaines personnes touchées par cette maladie présentent des symptômes, alors que d'autres n'ont aucun signe. Les traitements varient et peuvent ne donner aucun résultat. Je conseille à tout le monde, petit et grand, de prendre les distanciations entre eux pour éviter de se contaminer. Nous, élèves de lycée, collège et primaire, lavons souvent nos mains avec du savon. Il faut comprendre que le port du masque est important. Si on suit les conseils d'hygiène, les risques d'attraper ce virus sont très minimes. J'espère que cette maladie va disparaître. غادي نشرح ليه بعض الكلمات اللي غادي يجيو شويه صعاب يمكن الله اعلم. ديفينيسيون يعني غادي نحدو cette maladie اللي envahit شي حاجه اللي جات بكثره. هنا c'est un sens au sens figuré. donc envahit اللي دخلات في العالم كله. كما كتعرفوا العربيه ديالي راه ما عنديش مزيان. C'est une maladie هي مرض infectieux. مع كل احتراماتي كاينين دي ميدسان اون شين وان امريك سمعتهم كيقولوا مرض خايب خبيث خانز هكا حاشاكم بهذا اللفظ هذا. très grave donc infectieuse يعني مضره بزاف. très grave on l'appelle كنسميوه aussi Covid-19. certaines personnes بعض الناس touchés اللي قاستهم هاد لا مالادي par cette maladie présente كيظهر عليهم des symptômes هما كتهضر عليهم كيبان عليهم السخانه الكحبه شي حاجه اللي كتعني بانهم مرض. alors que d'autres وبعض الناس n'ont aucun signe وبعض الناس et d'autres بعض الناس جاتهم هاد لا مالادي وما بان عليهم لا سخانه لا مرض لا والو. علاش؟ لحقاش عندهم المناعه بزاف الحمد لله. Les traitements varient يعني الدواء اللي كيتعطى كيكون مختلف et peuvent ne donner aucun résultat. دابا هاد لي تريتمون كيختلفوا فاري كيختلفوا et peuvent ويقدروا ne donner ما يعطيو حتى نتيجه. يعني مولاها الله يحفظ يقد يمرض ويموت يقد يمرض ويبقى مريض. je conseille كنصح je conseille à tout le monde كنصح الناس كلهم كبار وصغار petits et grands صغار وكبار de prendre باش ياخدوا les distanciations هو التباعد entre eux بيناتهم pour éviter باش ينجاو
se contaminer باش ما ياخدوش هذا المرض. نو حنا élèves de lycée وليدات ديال lycée وليدات ديال collège وليدات ديال primaire هذا امر. lavons souvent nos mains avec du savon يعني هذا امر خصنا نغسلو يدينا souvent هي بزاف المرات avec du savon. il faut comprendre خصنا نفهمو que le port du masque le port هي فاش كنديرو شي حاجه هو لو ماسك راكم عرفتوه اي امبورطون يعني مهم. si on suit الى تبعنا les conseils d'hygiène les conseils d'hygiène هما نصائح النظافه هما les conseils d'hygiène. les risques يعني ديك الفرصه باش نمرض ما غتكونش. لي ريسك d'attraper ce virus sont très minimes يعني الله يحفظ لو بورسونتاج باش نشد انا هذا المرض غتكون مينيم غتكون قليله بزاف هي مينيم. جيسبر كنتمنى كو سيت مالادي كو هذا المرض غادي يمشي بحالاتو. هذه سي اون اكسبرسيون ايكريت سور لو كورونا فيروس. كنتمنى بان هذا الوليد كنتمنى كولدي انت اللي طالبها مني وغادي تسمعها انت هو الاول لحقاش كنصيفطها لذاك اللي معني بالامر عاد كنلوحها انا في هذا في اليوتيوب. كنتمنى وليدي باش تحفظ لو فوكابولير وما ادراك شحال ديال لي مو شرحت باللغه العربيه واخا اللغه العربيه ديالي خايبه ولكن باش تفهم شنو هو لو فوكابولير. ديسباريتر هي غادا تمشي وما تبقاش ترجع نهائيا. يلا وليدي كنتمنى بانك غادي تستافد. 06 66 81 24 41 واتساب. الله يعطيكم الستر. الناس اللي كيعيطوا ليا باش يتفلاو راه كنبلوكيهم ولا عيطتي ليا اليوم باش تفلا وبلوكيتك وبغيتيني غدا غتلقى بان النمره ديالك اي بلوكي بور توجور. الوغ الله يجازيكم بخير. انا هنا ما كنضحك مع حد ما كنقصر مع حتى شي حد. اللي بغى يقرا اهلا وسهلا واللي بغى شي حاجه اخرى عارفها فينا هي. كنعرفوا الحانوت كنشريو منه الماكله كنعرفوا لا فارماسي كنشريو منها الدواء واللي بغى يضحك راه كيعرف عاوتاني كيفاش غادي يدير. يلا السلام عليكم. شكرا لكم كلكم اللي هما ابوني. كنقول لهم ديروا لايك وديروا ان كومونتير واللي ماشي ابوني كنتمناه باش يدخل ويتابونا معايا وباش يشجعني باش نقرا مع وليدات الناس. ثقوا بيا هذا الولد مسكين دعا معايا بزاف ما نقول لكم شحال ما نقولكش واخا نصيفط لكم الاوديو ما تصدقونيش انا بقى في هذا الوليد. يلا السلام عليكم.